السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. الله يسلمك. شيخ الكبير شيخ هذا. أنا أكثر منه، أنا فايته ب3 سنين، معوق حركيا وعندي بطاقة تاع هاي والراهي. تاع l'handicapé. عمري ما شدت دراهم من الدولة هذو منين ونتعافر ونخدمو انا وياه، عاشرتو بزاف، دايرو خويا، دايرو صاحبي، دايرو بابا. الله يرحمه. خدمت معاه بزاف وانا عندي 4 شهور من اللي راح لي البصر، والحمد لله الحمد لله. ما بكانيش انا البصر، بكاتني الصدمة تاع خويا. كان يخدم ويجي كل عشية عندي للدار، يفوت في داري قبل ما في داري. حنا عندنا ديارنا متساميين البيبان من ومن. كنت نخرج فيه نقول له: يا موسى وسع خاطرك، وسع خاطرك. يقول لي: يا خويا كي ربي يفتح لك البصر ثم وين نتكورج. وانا نكورج فيه. خلى لي ثلاثة أولادو عام قدامكم هنا. شفناهم. والرابع هاو صورناهم. جاي في الطريق، ان شاء الله ربي يعيشه. امين يا رب. خاطرش الحاجة اللي جاية نتمنى لها الخير. إبا السمانة هذه نهار الخميس خدمنا بزاف انا وياه، ويعرفونا الناس كاع ونعرفوا الناس كاع وماناش تاع مشاكل. دخل وليدو الصغير له البارح في عمره 5 سنين، هذاك هو كبير تاعو. قال لي: عمي. قلت له: وشنو؟ قال لي: بابا ما يزيدش يولي. تتأثر لو كان تحط الهضرة هذه في حاجة، نقولوا في طريق تاع قدرو تنشق الكلمة هذه، جرح كبير. أنا طالب من السلطات ويرحم والديهم يديروا المرتو حويجة اللي تنجم تعيش بها هي ووليداتها. أنا نجم نعيشهم، بصح نجم نعيشهم، بصح المعيشة مع ولادي، أنا عندي ثلاثة هو ثلاثة. أنا كنت نتعافر بزاف، أنا كنت ما نترعج، روح الليل مع كاع يعرفوني، ما كاينش اللي يقول لك جا قال لي كلمة. شوف من طرف الدولة jamais، يرحم والديهم. هذه الدايرة عمري ما دخلت ليها و handicapé 100%. أنا يجيب لي ربي هذا كي نروح نطالب بحقي كي شغل نطلب. أنا كنت نتسوق الوحدة تاع الليل، ما نرقد الليل للآخر، وعشت معاه بزاف. كنت نقول له انا نهار الاخر اللي ما زدناش تهضرنا انا وياه في الليل، تخلى يفوت يدخل عندي. قال لي، عيط لي خويا، قال لي: واش اخويا؟ قلت له: الحمد لله. عندي واحدة طفله صغيرة عام و3 شهور، يقول له بابا يرفدها. قال نتعشى. قال لي خويا هكا مشرش من لك القرنون، انا ما نشوفش. قلت له سنان في الفس. قلت له تدي حبه؟ قال لي ما نديش. قلت للزوجة تاعي انا مانيش نشوف، رد فيه بها في ال couloir، عطيها له وكلا حبه. هذيك الهضرة الاخرى معاه. وكان يقول لي: يا خويا. جرى جرى عليا بزاف، جرى وجراو معانا ناس يرحم والديهم من الأربعة، من بوقرة، من بوفاريك، من مفتاح، من كاليتوس، من سطيف، من كل بلاصة. الحمد لله وربي يجازيهم، ربي يجازيهم وربي يكفيهم. أنا لو كان عرفونا ملي عائلة تاع الظلام ما يجوش معنا الغش، ما يجوش.